بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نقدم لكم واحد جوج دراري لاجئين مغاربة باوستريا، هذا دريغن وهذا تفضل الاخ. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. انا بغينا نوجهوا هاد الرسالة الملك تاعنا، بغينا نقولوا ليه علاش هادشي درتيه معانا، حنا ما نستاهلوش هادشي. كتقول السيدة الالمانية ميركل كتقول لها ردي لنا الشعب ديالي، والشعب ديالك راه بخير والحمد لله، ما خاصنا حتى شي خير. بغيناش هادشي ديروا لينا حنا، حيت خاسرين فلوس وخاسرين بزاف، ووالدينا باعوا اللي فوق منهم واللي تحت منهم. خسرنا طيارة و bateau وزودياكا و30 train و40 car و250 كيلومتر ديال الغابة على رجلينا ضاربين وكرويله ونقزنا الصور. حشومه عليكم هادشي اللي كتقول لنا فيه، حشومه عليكم. سمعنا بواحد الخبر بانك باغي تردنا، فين باغي تردنا؟ للقاهره. حشومه عليك، باغي تردنا للشعب، العذاب غادي تردنا ليه. ما قرينا في هذيك البلاد، ما خدمنا، ما شدينا ديبلومات فحالنا بحال خوتنا، راه حشومه عليكم. هنا جينا لهاد البلاد السعيدة، لقينا راحة البال، لقينا الخوت، لقينا الحباب، لقينا ارض زوينة، الناس كيعطيوك الحقوق ديالك، الامن ما كيضرمكش، كيدخلكش الحبس ما داير والو. ماشي بحال هذاك الشعب كيضرموا عباد الله وكيتعداو علينا. ونتمناو من سيادتكم الموقره تبعدوا منا، حيت حنا المغرب كنحبوا الناس زوينين والشعب ديالنا. اما الوزراء، وهذا ال message بالاخص بن كيران رئيس الحكومة، تشبيه جافي سير. بن كيران رئيس الحكومة بالاخص هذا ال message، ما عند المقاس ما يدي من الداس. حنا مهما غادرنا هذيك البلاد، مهما قادين برواحنا بعد علينا، وعاشت بلادنا سعيدة والحمد لله رب العالمين. العنصر الثاني. الاخ هاد الهضرة هادي كامل اللي قال الاخ راه معقولة، وكيف قلتو غتردونا حنا من اوروبا وضاربين حنا تماره وبنادم خاسر دم جوفو. سيروا دوا على الدراري اللي مشدودين في اليونان واللي مشدود في مقدونيا والدراري اللي ماشوا صبروا عائلاتهم. تشوفوناش حنا غادي كنقلبوا على راسنا حلال طيب، بانصوفو والدينا وميماتنا مشطونين علينا. نتوما كتقولنا باغيين ترجعونا، رجع الدريات اللي كاينين في السعودية كيديروا داكشي الزوين اللي على بالي وبالك، رجعوا. مش قابلناش حنا راه رجال، حنا راه كنهزو ال drapeau ديال المغرب وكلشي عارفه في اوروبا. سيرجع الدريات اللي في الامارات والخليج والسعودية، هادو كيرجعوا. حنا راه نجيبوا الاورو. حنا عمرنا قرينا الالمانية في بلادنا، جينا هنا الحمد لله تعلمنا شي حروف، تعلمنا شي حاجة، والناس زوينين تما فهمونا وكيعطيوك وقت، كيفهموك، كيبغيو بنادم يفهم، كيبغيوش بنادم يتكلخ. هذوك الاساسيين اللي عندنا حنا ليه غير كيكلخونا، غير كيكلخونا، كلخونا بالعصا في الابتدائي، كلخونا بالطرد والقميع في الاعدادي، في الثانوي، هما اللي وراونا نتعلموا نكميو. حشومه عليهم، يبعدوا منا، حشومه عليكم. هادشي كاملين عارفينو، نتوما ما باغيناش تقريونا. وزيد هادشي كامل عارفو الشعب المغربي، عارفو. تحية للشعب المغربي ولاي ام مشطونه على ولدها. تحية للامهات، امهات اي ام مغربية، تحية للامهات. راه عرفت عرفنا بحقكم اميمتي، راه تقاشر توسخ وكنصبنهم وكنبقى ندعي كنقول يا ربي تسمح لنا من الوالدين، عرفت عرفنا بحقكم. تبعدوا منا، بعد منا رئيس الحكومة، سير. بعد سير منا غنتي رئيس ساعة. الحكومة، بعد منا، بعد منا رئيس الحكومة، لعنه الله عليك، بعد منا. حنا ما غنخافوش، شوف. ما غنخافوش منك، ما حنا كنواجهوك وكنعطيوك الوجوه ديالنا باش يهضروا معاك، ما خايفينش منك. الله يخلي لنا ولادنا والشعب ديالنا وابائنا الله يرحمهم. بعدوا منا بن كيران، بو لعنه الله عليك. حباس اخويا هادشي هذا.